هو إيه اللي بيوقعني في الذنب؟ طيب، عشان نعرف فلازم نحكي من البداية. في مرحلة الصغر أو النضج حصل بعض المواقف اللي معرفتش تتعامل معاها، بتخزن في عقلك الباطن لسنين طويلة، وهي المتحكمة فيك لحد دلوقتي. طب إزاي تتخلص منها؟ تتخلص منها عن طريق إنك تقعد مع نفسك أو طبيب نفساني مختص تفكك وتحلل وتراجع وتفكر من أول وجديد في الأفكار دي، وتعيد ترتيب المشهد. الشيطان وألعابه. الشيطان من شيء على طول عامل الذنب الفلاني أو يوقعك فيه، لأن ده فيه خطوات للذنب. طب إيه الخطوات دي؟ واحد، إنه يوسوس لك أو يقنعك إنك أنت اللي عاوز تعمل الذنب ده عن طريق الوسوسة جوه صدرك أو قلبك. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. أنا أكرم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. المعنى هنا يضع في قلبك فكرة أو هاجس من غير ما تسمع صوت خارجي. حديث آخر: يأتي الشيطان أحدكم فيقول من خلق كذا وكذا، فيقول من خلق كذا وكذا، حتى يقول من خلق رب، فإذا بلغه فليستعذ بالله ولينتهي. هنا بيوضح أن الوسوسة تأتي على شكل كلام داخلي فيه عن النفس. إذا المعنى الأقرب أن الشيطان لا يتكلم بصوتك حرفيا، لكنه يزرع فكرة في عقلك بحيث تظن أنها من نفسك. طب أنت تعمل إيه لما يحصل كده؟ تعمل زي ما قال النبي صلى الله عليه وسلم: استعذ بالله وانتهي من الموضوع ده، ثم قوم غير نشاطك، يعني تغير الحاجة أو اللي بتعملها في الوقت الحالي. طيب، عشان ما اوصلش للمرحلة دي أساسا أعمل إيه؟ ما سيبش الباب موارد، يعني ما سيبش مدخل للشيطان إنه يخش منه، زي إنك ما تشوفش صورة أو فيديو أو أي حاجة محفزة حرام تخليه يجيلك كل شوية بفكرة جديدة. طب لو ده حصل هتعمل إيه؟ ساعتها أنت مش هتبقى قادر تتحكم في نفسك في مرحلة المواجهة، فلازم هنا تستعين بعامل مساعد خارجي، واللي هو هنا في حالتنا الدكتور النفسي، اللي هيحاول ويوصل معاك لأحسن نتيجة تقدر عليها، ويعلمك حاجات زي ازاي تخطط ليومك وازاي تفهم نفسك، ازاي تخطط ليومك وازاي تفهم نفسك والأفكار اللي بتجيلك والأفكار اللي تجيلك. وعشان كده أنا عملت لك فيديو عن أنواع التخطيط اللي هتحتاجها وازاي تطبق الخطة دي، فما تنساش تتابعني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.